بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نتعلم الليست في ال HTML. في البداية أنا عندي عدة أنواع من الليست. أول نوع عندي إياه هو unordered list، يعني ليست غير مرتبة. كيف ممكن نبنيها؟ أول تاج عندي إياها هو unordered list. اليو هنا ترمز لكلمة unordered، ال ترمز لكلمة list، إلها بداية وإلها نهاية. طيب تمام. كيف بدي أضيف عناصر الليست؟ في شغلة اسمها عندنا list item. ال معناتها list، I معناتها item، وكمان إلها بداية وإلها نهاية. كررتها 3 مرات وحكيت هنا HTML CSS وجافا سكريبت. كيف راح تطلع النتيجة؟ بهذا الشكل، وهي بيسموها list غير مرتبة unordered list. وهي أول نوع من أنواع الليست. النوع الثاني اللي عندنا إياه هو order list، يعني list مرتبة. طريقة تطبيقها: أول إشي O هي معناتها order، والL معناتها list. order list إلها بداية وإلها نهاية. فكيف بدي أضيف العناصر؟ نفس فكرة الان order. عندي هنا list item إلها بداية وإلها نهاية، ونفس الفكرة HTML و CSS وجافا سكريبت. كيف راح تطلع النتيجة؟ بهذا الشكل: 1 2 3. متأكد راح تحكي لي هل بقدر مثلا أغير بالشكل الترتيب؟ بحكي لك بتقدر، وراح نشرحها كمان شوي. والنوع الثالث عندنا من الليست هو اسمه description list. طريقة تطبيقه جدا سهلة. أول إشي لازم أكتب description list، هاي description وهي معناتها list. الدي رايحة للديسكريبشن والال للليست. طب كيف بدي أضيف العناصر داخلها؟ جدا بسيطة. أول إشي عندنا إياه هو الديسكريبشن تيرم. حاطين إحنا هون HTML. في عندنا كمان تاج مختلفة، عندنا description details، حاطين image، وكمان عندنا description details حاطين header 1. هتقول شو يعني description list؟ أنا لسه مش فاهمها. تعال نشوف كيف راح تطلع معنا النتيجة. أول إشي كتب لي هون ال HTML، يعني الديسكريبشن تيرم خلينا نحكي هي العنوان، أو ممكن نحكي عنها الهيدر الخاصة في الليست. بعد هيك كل الديسكريبشن ديتيلز راح يكونوا تحتيها، لكن في عندنا هون سبيس. فالايمج والH1 هم الثنتين بيعودوا على ال HTML. أتمنى تكون الفكرة واضحة، وعشان تكون واضحة 100% تعال نطبقها باستخدام الكود. أول إشي أنشأت لك فولدر 15 ليست. بداخل هذا الفولدر في عندي أنا إندكس. في البداية داخل البودي بدي أنشئ كومنت، وبدي أكتب أنا هون an order list. إحنا اتفقنا عشان أستخدم an order list بدي أعمل زي هيك UL، وقلنا اليو ترمز لل an order والL للليست. وكمان في عندي شغلة اسمها list item. ال معناتها list، والI معناتها شو؟ item. list item. ممكن هاي نرتبها بشكل أحسن. UL يعني an order list، وLI معناتها list item. تعال نطبق أول نوع، هي UL. بعدين نكتب list item. بدي أكرر الليست item 3 مرات، shift alt والسهم لتحت كمان مرة. أول إشي نكتب هون HTML، بدنا نكتب تحت CSS، وآخر إشي عندنا إياه جافا سكريبت. تعال نسيف كنترول S ونشوف النتيجة كيف راح تطلع. هون طلعت عندنا الليست HTML CSS وجافا سكريبت. وتعال نضيف هون مثلا عنوان عشان تكون الفكرة واضحة. هون بدي أضيف باراجراف، بدي أكتب داخلها an order list. نعمل كوبي، بعدين كنترول V، وتعال نشوف النتيجة كيف راح تطلع. بالضبط هيك أحسن شوي. تعال هسه نطبق الأوردر ليست. بدي أفصل هون باستخدام HR، هي الهوريزونتال. بعد هيك بدنا نضيف كومنت. بدي أكتب أنا هون أول إشي في عندي OL، وهي اختصار لكلمة order list. وكمان في عندنا list item، وهي اختصار لكلمة list item. تعال نبنيها بشكل سريع. أول إشي عندي إياه هو OL order list. بدي أضيف 3 item نفس اللي سويناهم فوق، كوبي، كنترول في، سيف. وقبل نشوف النتيجة لا تنسى الباراجراف. هاي باراجراف
فبدي أعمل كوبي للأوردر ليست، هاي كوبي وهاي كنترول في، سيف وتعالي نشوف النتيجة. هون عملنا خط فصلنا بين الان اوردر ليست والاوردر ليست. هاي عندي هون HTML CSS وجافا سكريبت. وتعالي نتعلم اخر نوع عندنا اياه وهو الديسكربشن ليست. هاي هورزنتال، وتعالي نشيل كومنت. بداخل الكومنت اول شيء عندي اياه هو الديسكربشن ليست، والدي اي معناته ديسكربشن ليست. وفي عندي كمان هون ديسكربشن تيرم، ديسكربشن وهاي تيرم. كمان في عندنا ديسكربشن ديتيلز. انا اضبط هاي بشكل سريع، انسخها زي هيك كمان هون كنترول في وهاي ديتيلز. وهنا كمان الليست، خليني اضبط لك اياها بشكل احسن. تعالوا نطبق مع بعض. اول شيء عندي ديسكربشن ليست، بداخله راح يكون عندي ديسكربشن تير، بدي اكتب هو مثلا HTML. بعد هيك راح يكون في عندي ثنتين ديسكربشن ديتيلز، راح اكتبهم بشكل سريع. هي عندي هون ديسكربشن ديتيلز واحده ثنتين. اول واحده not is programming language، بحكي عن مين؟ بحكي عن HTML. بحكي لك كمان easy learning، سهل التعلم. متاكد راح تحكي لي بقدر اضيف كمان ديسكربشن ديتيل؟ بحكي لك طلع كيف. هاي ديسكربشن ديتيل. بعد هيك بدي اكتب مثلا CSS، بدي انزل لتحت وبدي اضيف تحتيها description details بشكل سريع. شو كتبنا هون؟ كتبنا انه CSS is the language we use to style in HTML document، يعني انه هاي اللغة تستخدم للستايل الخاصة في ال HTML. طب ال CSS describe how HTML element should be displayed، يعني كيف بدي اشوف انا العناصر في ال HTML، كيف بدي اشوفها لما تطلع على الويب سايت او تطلع بالصفحة. راح نشرحها بشكل مفصل. نبلش بالسي اس اس. خلينا نعمل كنترول اس وتعال نشوف النتيجه. ننزل شوي لتحت، طبعا انا عامل كثير زوم فبدي اقلل الزوم شوي. قلنا كنترول وماينس. اول شيء عندي اياه HTML، بعد هيك حطينا الديسكربشن ديتيلز، بعدين في عندي CSS عشان الديسكربشن تيرم، وجواتها ديسكربشن ديتيلز تنتين. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه وسهله. اخر موضوع بدنا نشرحه وهو الاوردر ليست، ونشوف الاتريبيوت اللي بداخلها. واول اتريبيوت معانا وهي الريفيرس. الريفيرس شو بتعمل؟ بكل بساطه تعكس الترتيب. يعني هسه الاشتمال كان واحد، صار هسه 3 2 1، وبتنكتب الريفيرس بعد الاوردر ليست. تعالوا نشوفها مع بعض. نيجي هون على الاوردر ليست واعمل كلمه ريفيرس، وخليني اضيف لك اياها كمان في الكومنت. راح نضيف هون الستار واعمل هون كنترول في. حتقولي ما طلع عندي بهذا الشكل، يعني ما طلع عندي اللون اخضر. هون بحكي لك انك لازم تنزل اكستنشن اسمها بيتر كومنت. هي نزلها عندك اسمها بيتر كومنت، راح نشرحها لقدام ان شاء الله. لكن الهدف منها انه فيها بعض الكومنت المميزه، من ضمنها اللي هي الاونبورد. معنى الستار معناته اونبورد، انه هذا الشيء مهم. خلينا نسيف وتعال نشوف النتيجه. بالضبط هي صارت 3 2 1. تعال هسه نشوف خاصيه ثانيه عندي هي الستارت. فكرة الستارت أنا من وين أبلش بالعد؟ فحكيت له بلش من 5، هيطلع عندك 5 6 7. تعال نطبقها مع بعض عشان تكون الفكرة واضحة. أول إشي راح أشطب الريفيرس وأكتب هون ستارت، وأحكي مثلا بلش من 100، هيطلع عندي 100 101 و102. تعال نشوف 100 101 و102. وآخر أتريبيوت معانا هو اسمه التايب. الديفولت له بيكون واحد يعني ارقام، زي هسه 1 2 3. بقدر اغير شكل عرض الاوردر. بحكي لك مثلا لو حكيت A كيف راح يظهر معنا؟ بهذا الشكل A B C. طب في اشكال ثانيه؟ في اشكال ثانيه، تعال نتعرف عليها. اول شيء تعال نضيفها في الكومنت الستارت، بعد هيك نمسحها من الاوردر ليست. وفي عندي انا هون التايب، جاب لك كل الخيارات بشكل سريع. واحد هو الديفولت ارقام، A راح يوريني اياهم على شكل شو؟ A B C. طيب A سمول شفتها قبل شوي، سيف. بالضبط راح تعطيني الترتيب باستخدام لور كيس، يعني احرف صغيره A B C. شفت كمان شغله؟ كيف بدي اطلع الخيارات؟ في نظام الويندوز كنترول وسبيس بيعطيك الاوتو كومبليت. في اجهزه الماك كوماند
وآي. مباشرة بيعطيك الأوتو كومبليت. أوتو كومبليت هي الخيارات المساعدة عشان ما تكتب الكود كله من الصفر. قلنا في الويندوز كنترول سبيس، في الماك كوماند آي. في عندنا هنا آي. إيش هاي الآي؟ هي أحرف رومانية. طلع كيف؟ هاي آي، هاي دبل آي، هاي عندنا هنا 3 آي. وأكيد أنت عارف يعني آي كابيتال، راح يكون عندنا الأحرف الرومانية بشكل كابيتال. خليني هون أضيف لك كومنت بهذا الشكل. هون بحكي لك إنه في عندنا الآي هي عبارة عن أرقام رومانية، وهي طريقة عرضها. أتمنى كانت أفكارنا واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.